وراجع من الطاليان غير بالصاك على ظهره، ما جاب معاه والو. الوالدة ديالو قالت لي مالك وليدي راجع ليا غير بالصاك، شتك جيتي طويل. شوف ولد الجيران راجع بالطوموبيل ولد عمك راجع بالكاميو. قال لها الوالدة هادوك راه خدامين في الغبرة. قالت لي واش فيها، خدم فيها وملي ترجع دوش. وما لقيت ما ندير، خديت ورقة وخربقت فيها بالستيلو، ديتها لل pharmacien، قالوا لي هاد الدواء راه شي شهرين وهو مقطوع. وتجلس مع هادو يهضروا فوق الاخرين، تجلس مع الاخرين يهضروا فيك هادوك، تجلس معاهم بجوج يوليو حباب، تنوض انت يهضروا فيك. صالون النساء هو أكبر كراج لتعديل السيارات، كتدخل داسيا وتخرج فيراري. والحب هو تشوف 1000 غزالة وتبقى تعجبك غير المعزة ديالك. انعكاس وجهك على براد أتاي أكبر طريقة لعلاج الغرور. إلا كان حبيبك عسل دهنو بالبغرير. وديما هذاك اللي كتسمع عليه شي هضرة خايبة كيطلع راجل على هذاك اللي عاودها ليك. والريجيم ديال بصح هو تنقص الناس من حياتك اللي ما عندهم حتى فايدة من غير ينكدوا عليك عيشتك. أما الماكلة زوينة مسكينة. وقالت ليه ملي ترجع من ألمانيا جيب لي la robe اللي غادي نلبس. قال ليها لا رجعت أنا اللي غادي نلبسها.